المسك فاح مسك فاح لما ذكرنا أبا الزهراء. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل وأحسن منك لم تر قط عيني الله الله، وأجمل منك لم تلد النساء الله الله. خلقت مبرأ من كل عيب الله الله، كأنك قد خلقت كما تشاء. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون